البنك التونسي الفرنسي، اكبر قضية فساد في تاريخ تونس، بنك فلسوها هذه، حتى حد ما يحكي عليها هذه. احنا هذه قضية من عام 89 لقيناها، شنو تحبنا نعملوا احنا؟ البنك الوحيدة اللي في تاريخ تونس هذه فلسوها وما تحاسبوش الناس، واحنا دخلنا في المحاسبة نتاع الناس هذوما.